السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة أطباق مريم. اليوم الوصفة اللي راح نعملوها هي وصفة دايرة حالة، وهي شوكولا دبي. راح نوري لكم أحسن شوكولا تقدروا تخدموا بها وتساعدكم في الخدمة وتجي بنينة بزاف، خاصة لأصحاب المشاريع. هذه الشوكولا راح تخرجهم كميات مليحة، وهذا هو ال moule اللي راح نخدموا به. في اخر الفيديو راح نقول لكم شنو هي الشوكولا اللي لازم تخدموا بها. نبداو الان، احنا ذوبنا الشوكولا في bain-marie ونبداو نحطوها في ال moule تاعنا. في ال moule هذا راهو يحكم الشوكولا، يعني مش لازم نعاودو الطبقة deux fois، مش كيما تاع السيليكون. نبداو نحطو الشوكولا. الشوكولا رانا ذوبناها bain-marie، خليناها تبرد شوية ونبداو نخدمو بها. والزايد هذاك نحيوه. نحطو الشوكولا تاعنا تبرد 5 دقائق ونرجعو لكم. في الوقت اللي الشوكولا تاعنا راهي تبرد نروحو نوجدو الحشو تاعنا. عندنا كمية من الكنافه محمصه، نزيدو لها شوية pistache، كريمة ال pistache ها هي، لازم تكون جارية كيما هكا باش تعمل لنا كمية مليحة. الشوكولا تاعنا c'est bon، ها هي بردت. درك نحطو فيها الحشو. بعد ما حشيناها نحطو فوقها الشوكولا من فوق. نحطوها في ال congélateur في الفريجيدير تبرد وبعد نرجع لكم. الشوكولا تاعنا c'est bon، جبدناها من ال congélateur بردت لمدة 5 دقائق، والان التنحيه تاعها كي تكون باردة مليح تتنحى facilement. عليك شوفوا كيف معاه، شوفوا الله يبارك، يعني شوكولا روعه. شوفوا كيف معاه طابلات، يعني تبان خير من واحد يشراها من برا، مخدومة على يدو الله يبارك. نجربو قصوها كيف. شوفوا كيف مال، شوفوا كيف معاه pistache طري الله يبارك، شهي. نجرب نذوق نقول لكم رايي. يعني تقرمش والله. الله يبارك روعة. جربوها ان شاء الله، جربوها وما تندموش. ما ننساش نقول لكم باللي الشوكولا اللي خدمت بها هي شوكولا الوجدان، يعني شوكولا بنينه. 250 غرام تعطيكم 4 tablettes. كان عجبكم الفيديو تاعنا تاع اليوم ما تنساوش ديرونا j'aime على فيديو وتبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في قناة اطباق مريم ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.